السلام عليكم البنات، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. لا فيديو تاع اليوم ان شاء الله غادي نتستي معاكم لا مارك روبي روز. دانيامون حطيت بلوزيور فيديو على المكياج، على لي بارفان اللي ما دخلوش يشوفوهم. مرحبا بكم في القناه تاعي ودخلوا شوفوا لي فيديو الاولى السابقين. بارطاجيت معاكم مكياج تروس دو مكياج بور ماريي ليسونسيال. انا افون كنت نشري بريسك المكياج، كنت نشري ميك اب ريفوليوشن لا مارك فو لا بيغمونطاسيون تاعها اللي كاع الناس يشكروا فيها. لا بيغمونطاسيون تاع ميك اب ريفوليوشن ميم لي بري تاعها سافا بارابور ا دوطخ مارك. ديرنييرمون كاين لا مارك روبي روز دخلت بكثره في السوق، رانا نشوفوها بارتو. سي ماكياج ا با بري، لو بري تاعه فريمون دوك نبارطاجي معاكم. لا بلوبار ما يديباسي 500 دينار 600، سا ديبون. انا ما ديباساوليش لي 600 دينار ولا 1000 دينار الباليت. دونك اول حاجه سيتها سي لو فون دو تون. هذا لو فون دو تون تاعهم لا بلوبار يهضروا عليه. كاين بلوزيور نيميرو، كاين من 1 جو بونس حتى 10. انا ديت لو 5 وخرج لو تان تاعي هذا هو. دونك با ترو فونسي با ترو كلير، هذاك هو. دونك غير كاموفلي لكم لي زامبيرفيكسيون. هذا ستان فون دو تان كوفرون، عجبني خير من لومبالاج داك الغوز. كاين ان دوزيام فون دو تان جاي لا تكستور تاعه الزوج ثقيل على هذا ما جايش ما جايش اسيشي لابو، وما جايش الاخر دار كي الموس. على باليش اسكو فهمتوني ولا لا. وتلقوا بلوزيور نيميرو، دونك نتوما تخيروا. لو بري تاعه تري انتريسون 300 دينار 30000 تاعنا. لو دوزيام جو بونس يدير 40000. هذاك لومبالاج تاعه اللي جاي غوز. شوفوا معايا البنات لا كوفونس لي كوفرون يديا ما ديروش عليهم بزاف بيسكو راهم برونزين من الصيف. إلي كوفرون دونك لو فون دو تان بودر كومباكت هذا عجبني بالبزاف. انا عندي في النيميرو عندي نيميرو 4. كاين بليزيور نيميرو. شوفوا نتوما لو تان تاعكم او لو باكاجين تاعك كي داير. عجبني ستان فون دو تان كومباكت يدير لافير تاعه. ولو بري تاعه جو بون شريته واحد 22 ولا 25000 220 دينار. التروازيام برودوي اللي عجبني وفريمون كان عندي تاع لا مارك ايسونس وما شتاش بهاد الكاليتي تاع هذا تاع روبي روز. هذه سي اون بوماد بور لي سورسيل باش ديسينو في بها لي سورسيل تاعكم. انا ما لقطش حواجبي البنات، انا غير دو طون زون طون نرسمهم وصاي. دونك هذه جايه دوب تاع بينيفيت. كاين تاع لا مارك ايسونس ديجا راه عندي، دونك جربتها ما عجبتنيش. ما جايش لا تكستور تاعها كيما هذه لا تكستور تاعها فاسيل ترسم لكم وما تطيرش افيك لو. الا حتى ديروا ان ديماكيون. انا راه عندي في لا تانت ميديوم. كاين لايت وكاين دارك براون دارك، كاين نوار. انا عندي هذه ميديوم. هذه لو بري تاعها تلقوها حتى ل 20000. انا شريتها جو بونس 15150 دينار. ني نقول لكم لي بري سي تري انتريسون بارابور على لا كاليتي تاع لي برودوي. بعد نفوتوا لي باليت هما اللي داروا ضجه في هاد لا مارك. كاين بلوزيور باليت. كاين تاع لو طون كاع يعجبوا، ما تقدوش تخيروا. انا خيرت غير هاك. كاين تاع لو طون، كاينه هذه سي اون باليت كومبليت. هذه ثاني جوب تاع اون مارك جو سي با اسكو بينيفيت ولا تو فيست. فيها هنا ان بلوش جاي بيش. فيها هذا جاي كوم اون بودر. هذا ثاني اون بودر. هذا سان هايلايتر ولا اللي يديروا بور لا لوميير في لي جو الفوقا. وهذا سان برونزور. هذه سي اون باليت كومبليت فيها كاع تقدروا تستعملوا بور ان فواياج ولا تنجمي تخرجي معك ولا العرايس اللي راهم يجهزوا ولا اون باليت هكا كومبليت. عندهم ميم لي باليت تاع لي فاراجو كاع لي تانت من البيش الغوز الموف. عندهم لي باليت تاع لي زايلايتر من الكلير حتى الفونسي.
كاين لو شوا فريمون كاين لو شوا. هذه عجبتني لا بيغمونطاسيون تاعها شابه. نفوتو بلي باليت تاع لي فار بوبيير. انا بريسك هذا ما تلقوا عندي عندي كاع تاع ميكاب ريفولوشن مالغري كو مديت منهم ميكاب ريفولوشن. انا جينيرالمون المكياج مي يبدا يطول عندي صاي ندير لو تري ونخوي. دونك خيرت غير هكا اللي عجبوني بلوس سي هادو. هادي سي اون باليت سموها شيك لوك تاع روبي روز. هادي بريسك سي اون باليت كومبليت فيها كاع لي تانت، فيها المات فيها الايريزي واحد لا بيغمونطاسيون البنات، فيها المات فيها الايريزي فيها لي كولور المارون تاع tous les jours avec doré، فيها البيش فيها البلو فيها الفير فيها كاع لي تانت. انا شريتهم عند جوميا دونك نبارطاجي معاكم من قاموا لي موان شير. هذه شيك لوك قلت لكم سي اون باليت كومبليت. وهنا دائما يديروا في لي باليت تاعهم هنا يديروا اون باز يديروها في لا بوبيير بور اونيفي لو تان باش يركبوا لي فار يبانوا هذوك هما لي كولور تاعهم. من بعد ابري ديروا هاد لو فار باش تثبتوا هذيك لا باز. دونك هذه هي لا باليت فيها بريسك كاع لي كولور ولا بيغمونطاسيون البنات اللي راها تجهز. سي با لا بين تمشي تخسري دراهم كبار في ميكاب ريفولوشن ولا تو فيست ولا تشري لي باليت تاع اوربان ديكي هذوك تاع 7000 8000 9000 1 مليون 200. دونك انا قلت لكم شريتهم ومديتهم بيسكو دي باليت يقعد ولا بيغمونطاسيون هادو عجبوني خير نتاع كانوا عندي هذوك لي فلولس تاع ميكاب ريفولوشن اللي ما دخلوش الفيديوهات السابقه. جو بونس لا 3 ولا 4 فيديو في القناه تاعي اللي دايره المكياج تاعي مقاسمه معكم لي باليت ابار هذوك اللي غارديتهم هذوك اللي عاد مديت منهم الجدد مديتهم هكاك لي باليت تاع هذوك الشوكولات اللي جايين يشبهوا التو فيست هذوك تاني لا بيغمونطاسيون تاعهم شابه على الفلولس. دوزيام باليت اللي ديتها انا عمرت الباني غير هكا غير على حسب لي كولور اللي عجبوني. بعد لقيت لا بلوبار فيهم بريسك لي ميم كولور. هذه سي بريون يو. هذه تانيك سي اون باليت فيها كاع لي تانت اللي تنجموا تستعملوهم وفيها بوكو بلوس. راكم تشوفوا الغوز الاورانج الروج والفيغ ميم الفيولي. هذه تنجمي ديري بها مكياج تاع تو لي جور كوم تنجمي ديري بها مكياج بور اون سواري ولا بيغمونطاسيون توجور تاعهم شابه بزاف. دونك نسيي نسواتشي لكم هذا. شوفوا البنات معايا ان سول باساج. شوفوا لا بيغمونطاسيون تاع لي فار كي دايره. شوفوا معايا البنات ان سول باساج. شوفوا لا بيغمونطاسيون تاع لي فار كي دايره. راكم تشوفوا معايا سيت هذاك الدوغي لهذا هذا لو دوغي هذا سواتشيته لكم هذا اي لو فيولي هذا اللي راح نفونسي. دي باليت اللي ما تندموش عليها ولو بري تاعهم فريمون هبال. كاين هادو لي باليت اللي فيهم 33 جو بونس فار يجو اون باليت كومبليت كوم. كاين هادو لي ميني باليت انا نوعت لكم لا كوموند فوت فيها كلشي. كاين كوم هادو لي ميني باليت. هذه خيرتها غير على جال هاد لو فار. شوفوا معايا هاد لو فار ما باش اسكو راه يبان لكم ولا لا. شوفوا معايا هاد لو فار كي داير ما جاي دوك نسواتشي لكم ما جاي ان غري ما جاي يمد لي غوفلي. دوك نسواتشي لكم البنات يبان لكم خير. لا بلوبار تاع لي فار تاعها سون مات ابار هادوك لي 3 هادو هنا هادو لي 3 اللي جايين ايريزي وهذا ميم هذا اللي هضرت لكم عليه ميم هذا جاي ان فيولي شويه ايريزي. شوفوا هاد الفار معايا البنات كي جاي داير ما جاي ان موف ما جاي فيه دي غوفلي ما باش اسكو راه يبان لكم جو بونس با راه يبان لكم فيه دي غوفلي بالبلو والموف. هاد لا باليت اللي وريتها لكم سموها دو بيتش
دو بيتش كريم اي شادو باليت تاع روبي روز. هادي بور لي شاك جور جو بونس، بور الماكياج دو شاك جور. فيها المارون، فيها الايريزي ميم، فيها المارون الاورانجي، دونك نجمو تماكيو بيها بور شاك جور. لا ديرنيير باليت لي كومونديتها هادي جي باسي اون كوموند، سي با سبونسوريزي ولا درتها مع لا مارك روبي روز، دونك انا راني تيستي كيفي كيفكم لي برودوي شريتهم. هادي اسمها اميزينغ، وما ديروش على لي تانت لي يبانو في لا فوتو تاع جوميا، دونك انا كانوا يبانوا لي بوكو بلو كلير على لي توصلت بهم. مي تنجمو تستعملوا هادي تانيك بور لي فيت اي بور ماكياج دو شاك جور. لا بيغمونطاسيون توجور شابه. انا هادي كان يبان لي فيها بزاف الفيولي الموف، مي توصلت بها شت بلي فيها المارون، فيها كانوا يبانوا لي تانت شويه كلير على هكا. دونك كملنا مع لي برودوي روبي روز لي سيتهم ديرنييرمون. ميم بغيت نهضر لكم على هاد لي باليت تاع هدى بيوتي دوب تاع لوريجينال. كاين هذيك نيود لا بيغمونطاسيون تانيك تاعها مليحه، هادو ما تحقرهمش البنات مي تشوفوهم ينباعوا تاع هدى بيوتي كلش. شريتها ديرنييرمون، عجبوني لي كولور اللي فيها، ميم لا بيغمونطاسيون شابه. شوفوا البنات لا بيغمونطاسيون تاعها تانيك شابه، فيها بوكو بلوس بيش روز تاع شاك جو. كاينه هادي وكاين تاع هادي، كاين هذيك نيود تاع هدى بيوتي. انا عندي هادي وعندي هادي. شوفوا لي كولور تاع هذيك شابين، ميم لا بيغمونطاسيون شابه. ما هي كي دايره وماشي تري شير. هذيك هادي الاورانج اللي فيها الفاش بزاف لي كولور، هادي هكا الكبار تلقوه مع 50,500 دينار، وهادي 35,000 ولا جو بونس 30,300 دينار. دونك هذه هي لا فيديو تاع اليوم البنات. بغيت نتقاسم معكم مكياج بثمن معقول متواجد في الاسواق الجزائريه، ولا بيغمونطاسيون رابور بري كاليتي اكسلون. تشرو حاجه بان بري ريدوي او ميم طون عندكم ان مكياج دو كاليتي. انا افون كنت نتبع بزاف لي مارك، بصح ديرنييرمون والله وليت نشري وجي تروفي كو لا بيغمونطاسيون تاع هادو خير بيغمونطاسيون تاع لي زوطخ مارك. او ميم طون لي المدمنات على المكياج ولي باليت ولي يشرو بزاف، او ميم طون راكم تشرو تجربوا، ميم طون راكم كل خطره تبدلوا. ما عروسه تكون جاهز وما يكونش عندها بزاف ان بودجي ولا ننصحك انغاجي وما تندميش في هاد لي باليت اللي وريتهم لك اليوم. اونتي لو شوا دو كولور اللي تبغي. بلا ما نطول عليكم البنات، ما تنسوش ديروا اشتراك في القناه ولايك لا فيديو، انفيتو صحاباتكم وزامي باش تكبر لا فامي تاعنا. حتى نتلاقوا فيديو جديد ان شاء الله، وخلوا لي دي كومونتير. والسلام عليكم.